الجنون والصدمة. مسؤول أمريكي يدعو لضرب غزة بالسلاح النووي كما فعلت واشنطن في هيروشيما وناغازاكي، ولم يمكث الأمر كثيرا فكان الرد الناري الراسخ من فصائل المقاومة، واعتبرت تلك الدعوة دعوة للإرهاب. وفي ظل التوتر المستمر واشتعال الداخل في الكيان المحتل، تظاهرات وتجمعات بالألوف أوقدت شرارة الغضب واشتباكات عشية تعيين رئيس الشباك الجديد. والاتحاد الأوروبي ينقلب على نتنياهو ويصفعه بقوة، وتصريحاته حشرته في الزاوية. لكن مفاجأة لنتنياهو أنه يريد قلب الطاولة ويتهمهم بدعم حماس والإرهاب. في سوريا، هل قبض الشرع الثمن؟ هذا هو مصير قادة الفصائل الفلسطينية داخل سوريا بعد رفع أمريكا العقوبات. والإمارات تنقلب على السودان وتؤيد العقوبات الأمريكية المفروضة على الجيش، والسودان ترد بقوة. الصدمة والجنون، هذا ما يطرحه بعض رجال البيت الأبيض والكونغرس الأمريكي في تطور صادم وتصريح خطير أثار غضب الملايين. النائب الجمهوري عن ولاية ميشيغان تيم والبيرغ دعا في لقاء تلفزيوني بثته قناة أمريكية إلى استخدام قنبلة نووية ضد قطاع غزة، مشبها الوضع بما حدث في هيروشيما وناغازاكي خلال الحرب العالمية الثانية. وقال بالحرف الواحد: يجب أن ننهي الأمر بسرعة كما فعلنا في اليابان. هذا التصريح أشعل موجة غضب واسعة واستنكارا شديدا في الأوساط الدولية، حيث اعتبره الكثيرون دعوة صريحة للإبادة الجماعية، وذلك في وقت يعاني فيه قطاع غزة من أوضاع إنسانية كارثية جراء الحصار المستمر والصراع العنيف الذي طال أمده، فضلا عما يحدث في القطاع منذ بداية الحرب ليل نهار من مجازر، بينما يعاني قطاع غزة أصلا من أوضاع إنسانية صعبة. لكن الأمر لم يلبث قليلا حتى خرجت تصريحات المقاومة برد قوي. حماس ترد بغضب على التصريحات الأمريكية. وبينما لا تزال أصداء هذا التصريح النووي تتردد في أرجاء العالم، لم يمض وقت طويل حتى جاء الرد القوي والسريع من حركة المقاومة في غزة على هذه التصريحات الخطيرة والمستفزة. فقد أصدرت الحركة بيانا رسميا تستنكر فيه بشدة دعوة المسؤول الأمريكي لضرب غزة بقنبلة نووية، واصفة إياه بإرهاب الدولة ودليل واضح على العدوانية الأمريكية ضد الشعب الفلسطيني. وأضافت حماس في بيانها أن هذه التصريحات تظهر ازدراء صريحا للقيم الإنسانية وحق الشعوب في الحياة والوجود، مطالبة المجتمع الدولي بالتدخل العاجل لإدانة هذا الخطاب التحريضي ومحاسبة المسؤولين عنه. وأكدت أن الشعب الفلسطيني سيظل صامدا في وجه أي تهديد ومستمرا في نضاله من أجل استعادة حقوقه المشروعة. بريطانيا تتدخل، رد قوي على تصريحات نتنياهو بشأن الإبادة في غزة. في صفعة وصدمة لم تكن في حسبان نتنياهو ولا على خاطره، جاء التصعيد الأوروبي غير المتوقع، حيث دخلت بريطانيا على خط الأزمة برد واضح على تصريحات رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو بشأن الوضع هناك، كما تناقلته الصحف العالمية من BBC وسكاي نيوز. فقد أعربت المملكة المتحدة عن رفضها لأي خطاب يمكن أن يفسر على أنه مبرر للعنف أو الإبادة، مؤكدة على ضرورة احترام القانون الدولي وحقوق الإنسان. ودعا المسؤولون البريطانيون إلى التهدئة والعمل على إنهاء الصراع من خلال طرق سلمية، بعيدا عن أي تصعيد جديد. هذا الموقف يعكس قلق المجتمع الدولي المتزايد حيال الأوضاع في المنطقة، ويطرح تساؤلات حول مدى تأثير هذه المواقف على ديناميكيات الصراع المستمر، وإلى متى يستمر نتنياهو في الهروب إلى الأمام دون أن يخشى من ردود الفعل ولا يحسب للمجتمع الدولي حسابا. غضب عارم في تل أبيب، نتنياهو تحت النار واشتباكات مع الشرطة. ومن غزة إلى تل أبيب، حيث تشتعل الأوضاع داخل إسرائيل بسبب السياسات المثيرة للجدل لرئيس الوزراء بنيامين نتنياهو، فقد خرج الآلاف من المتظاهرين إلى شوارع تل أبيب ليعبروا عن غضبهم الشديد، متهمين نتنياهو بفقدان السيطرة على الأوضاع الأمنية والسياسية في البلاد، حيث إن الضربات التي يتلقونها واحدة تلو الأخرى لا تتوقف منذ بداية الحرب على القطاع. ولم تتوقف الأمور عند الاحتجاجات السلمية، بل
بل تصاعدت إلى اشتباكات عنيفة بين المتظاهرين وقوات الشرطة الإسرائيلية. هذه المشاهد تعكس حالة الانقسام العميق داخل المجتمع الإسرائيلي الذي تراهن عليه الفصائل الفلسطينية. فهل ستتمكن الحكومة من تهدئة الأوضاع، أم أننا أمام موجة جديدة من الاضطرابات التي ستعصف وتطيح بنتنياهو، أم سيحدث عكس ذلك؟ الأيام القادمة ستكشف المزيد. اشتباكات حامية. رئيس الشاباك الجديد يواجه المتظاهرين في أول يوم، ومن أزمة إلى أخرى تعصف بالكيان، والداخل المهترئ المليء بالتوترات الداخلية. آثار تعيين رئيس جديد لجهاز الشاباك موجة من الجدل حول موقفه من صفقة الرهائن. ففي أول يوم له في المنصب واجه الرئيس الجديد احتجاجات حادة من قبل المتظاهرين الذين خرجوا للمطالبة بتوضيح موقفه من هذه القضية الحساسة التي يتزايد عليها الضغط ليل نهار، فهي ما تشعل الداخل الإسرائيلي كل يوم وتوقد النار بين المواطنين، مما أدى إلى مواجهات ساخنة بين المتظاهرين وقوات الأمن. هذه الأحداث تزيد من حدة التوتر الداخلي المتزايد داخل المجتمع الإسرائيلي، لكن السؤال الآن الذي يطرح نفسه: هل سيتمكن رئيس الشاباك الجديد من احتواء هذا الغضب الشعبي وتقديم حلول ملموسة للمشاكل المتراكمة، أم سيحذو حذو من قام بتعيينه في ذلك المنصب ليزيد من فرصة بقاء نتنياهو في الحكومة وتمديد أمد الحرب؟ مصير غامض. قادة فصائل فلسطينية مدعومة من إيران في سوريا. ومن التوترات الإسرائيلية إلى تطورات خطيرة في سوريا تتعلق بالقضية الفلسطينية، حيث كشفت تقارير حديثة عن مصير قادة فصائل فلسطينية تدعمها إيران داخل الأراضي السورية. هؤلاء القادة يواجهون ضغوطا أمنية كبيرة مع تزايد الاستهدافات في ظل الوضع المعقد والمتوتر بسوريا. هذه الأحداث تثير تساؤلات جوهرية حول تأثير الصراعات الإقليمية على هذه الفصائل ودورها في المعادلة السياسية والعسكرية في المنطقة. فهل نحن أمام تحول جديد في موازين القوى، أم أن الشرع له رأي آخر وقام بتسليم زمام الأمور إلى الغرب ورغباته لينعم بحكم سوريا، أم أن الضغوطات المتزايدة على سوريا تدفعهم إلى تقديم تنازلات كبيرة وخاصة تجاه القضية الفلسطينية؟ فالأيام القادمة ستكشف المزيد. وبما أننا في سوريا، فإن خطوة أمريكية جديدة أثارت جدلا واسعا حول هذا البلد الذي يعاني من أزمات متلاحقة. فقد كشفت مصادر عن قرار أمريكي بتخفيف العقوبات المفروضة على سوريا، وهو ما وصف من قبل البعض بالمهزلة. وتشير التفاصيل إلى أن هذا القرار قد يكون جزءا من سياسة جديدة تهدف إلى إعادة تقييم الوضع السوري، لكن الخطوة لاقت انتقادات حادة من جهات ترى أنها قد تعزز من قوة النظام السوري دون ضمانات حقيقية لتحقيق العدالة أو الاستقرار. فهل سيكون هذا القرار خطوة نحو التهدئة، أم أنه سيفتح الباب أمام مزيد من التعقيدات؟ بعد دفعها التريليونات إلى أمريكا، أول رد من الإمارات على العقوبات على السودان، والسودان ترد. ومن العقوبات على سوريا إلى عقوبات أخرى تثير الغضب في منطقة أخرى من عالمنا العربي. علق أنور قرقاش المستشار الرئاسي الإماراتي على إعلان وزارة الخارجية الأمريكية أن واشنطن ستفرض عقوبات على السودان بعد ثبوت استخدامه أسلحة كيماوية عام 2024. وقال قرقاش عبر صفحته على منصة إكس: العقوبات الأمريكية على الجيش السوداني بسبب استخدامه للسلاح الكيماوي ضد مواطنيه تضع النقاط على الحروف، ورأى أنه لا حل إلا بوقف فوري للحرب ومسار سياسي يفضي إلى حكومة مدنية مستقلة. في المقابل استنكرت الحكومة السودانية القرار، ووصفت العقوبات بالابتزاز السياسي وتزييف الحقائق، معتبرة أنها تكرار لسياسات أمريكية سابقة تعرقل استقرار البلاد بعد إنجازات ميدانية حققها الجيش في نزاعه المستمر منذ أكثر من عامين مع قوات الدعم السريع، وفق ما جاء على لسان المتحدث باسمها. وقال وزير الإعلام والمتحدث باسم الحكومة خالد الإعيسر في بيان إن هذه اتهامات وقرارات تتسم بالابتزاز السياسي وتزييف الحقائق بشأن الأوضاع في السودان. كذلك نقلت وكالة الأنباء السودانية سونا عن وزارة الخارجية السودانية نفيها واستغرابها للنهج الذي اتبعته الإدارة الأمريكية في هذه المسألة. وجاء النفي السوداني بعد أن دعت الولايات المتحدة الحكومة السودانية إلى التوقف عن ما وصفته باستخدام الأسلحة الكيميائية، لكن من دون تحديد المكان المفترض لهذا الاستخدام أو تاريخه، في حين نددت الخرطوم بما وصفته بدعاءات لا تستند إلى أي دليل. وأوضحت المتحدثة الأمريكية تامي بروس أن العقوبات ستشمل قيودا على الصادرات والوصول إلى خطوط قروض حكومية، ومتوقع أن تدخل حيز التنفيذ بحلول 6 يونيو.